لوكا مودريتش بيودع البرنابيو، واللي ما شاء الله الراجل مودع الفريق، وهو في اقوى حاجه ان انت كواحد مصنف انك اكتر لاعب متوج مع ريال مدريد ب 27 بطوله، وده رقم اعجازي ان لاعب يفضل في ريال مدريد لحد سن ال 40 وعمرها ما حصلت ان بيريز يكسر كل القواعد. ده مشى رونالدو ومشى كاسياس والناس دي كلها قبل 35 سنه، ما بالك انت مودريتش؟ فراجل اسطوره فعلا يستحق كل التكريم اللي حصل النهارده. ريال مدريد بيودع اتنين من اساطيره حرفيا كمدرب وكلاعب كوره. وكمدرب انا بص، مهما كنت انت واحد ريالاوي برشلونه مختلف مع انشيلوتي في الفتره الاخيره دي، بس هو راجل اسطوره ومحدش هيقدر يتكلم في ده، بل ممكن يكون الناس تصنفه افضل مدرب في التاريخ. ده راجل واخد اكتر دوري ابطال، البطوله اللي كله بيصنفها هي الاجمد في العالم الراجل واخدها. بس انشيلوتي زي ما ليه محبين بقى وليه عشاق، المهم ان ده على جنب شويه عشان تيجي تشوف الاسطوره اللي فعلا مفيش لاعب او مفيش حد مثلا جماهير ناس معينه تقدر تكره مودريتش. يعني انا كواحد برشلوناوي موت عمري ما اكره مودريتش. ليه اكره مودريتش؟ لاعب واحد بيصنف من افضل ثلاثه في التاريخ في مركزه من وجهه نظري، لاعب معاه بالون دور، لاعب عمره ما تحس ان انت زعلان منه، يعني فاهم اللي هو حتى الكلاسيكو الاخير لما شفناه الدنيا مقلوبه وهو بيهزر مع ديونج عادي جدا مفيش اي مشكله. رخر كان النهارده وهو خارج الفرقتين بيعملوا ممر شرفي وعادي مفيش حد عنده اي مشكله، بل الكل زعلان. يعني انا كواحد برشلوني شايفه طالع زعلان ان مودريتش بيعتزل. اصل بص، دي حقبه اساطير برضو بتنتهي. انت مودريتش دون كان قبلها توني كروس، شفت ريال مدريد وقعت ازاي بعد توني كروس، ودلوقتي هيعانوا اكتر لما مودريتش ده يفتقدوه خالص. وبرده زي الناحيه الثانيه كده دي بروين مع السيتي، وانت شايف دي بروين ان ده واحد كان اسطوره وممتع في اللعب في المركز ده بيختفي. ففي حقبه اساطير كده ما شاء الله عماله تقع. زي النهارده برده الاسطوره لوكاس فاسكيز مودع الفريق باين وفابايخو، ففي شويه معفنين ماشيين من ريال مدريد بجانب الاسطوره لوكا مودريتش اللي انا عرفت ان هو هيكمل معاهم مونديال الانديه، بس النهارده اخر مباراه ليه في الكامل في البرنابيو. فبجد مودريتش اسطوره مش هتتعوض، راجل يليق بيه كل التكريم اللي حصل النهارده، بل يليق اكتر. اللعيبه كلها جايه النهارده بتشوف توني كروس جاي اصلا مخصوص عشانه. فتوني كروس ولوكا مودريتش اتنين مش هيتكرروا في نص ملعب ريال مدريد كتير، ولسه ريال مدريد هتفضل تعاني لحد ما تعوض المركزين دول. فهارد لك بقى لجماهير ريال مدريد ان هي تخسر واحد من اهم اللعيبه في التاريخ زي لوكا مودريتش.